مشاهدينا، صحة رمضانكم وعلى سلامتكم، مرحبا بكم في عدد اخر من برنامج وش رايك فيا. ضيفنا لهذا الاسبوع ولا لهذا العدد ولا لهذه الحلقه، ما حش نقول لكم شكون، راح نخليه يهضر ونشوف est-ce que تعرفوا la voix تاعو ولا لا لا. واش راك حبيبي؟ السلام عليكم، لاباس خويا زيد. بخيرك bien؟ الحمد لله. واش تعشيت البارح؟ Bon، البارح ضربت لوبيا ماشي normal بالكا شغل كاس غازوز. الله عليهم. الله قبضنا يحفظك. عليك. الله يحفظك. انت واسمك اونكلون؟ سيسو. وانت؟ ميميشا. ميميشا و بلال. بلال، صحة. سيسو، ميميشا وبلال. نسقسي سيسو ونجي لكم. وش كون نقول لك، واش رايك في الفنانين الجزائريين الممثلين اللي عندهم صغار اللي مطالعين؟ واش رايك فيهم؟ كاين. ولا même les anciens هكا شويه، اعطيني à peu près واش رايك. Bon، كيما يقول لك شغل كل واحد ووقته. والله يا اخي، يعني في رايي الشخصي كاين ناس راهي طالعه، كاين des youtubeurs اللي راني نشوف فيهم كيما هذاك تاع البليده واسمه يا ربي زكي. زكي هذاك، الله يبارك، او جايبها لاباس. كي قلت لي بليده نقول لك ثاني كراحيم، واش رايك في؟ رحيم الله يبارك، رحيم عيشوب. بن عيشوب. خويا عليلو. اي والله. عليلو ثاني الله يبارك، يعني راه في المستوى. ممثل. واش رايك فيه؟ لا، ممثل الله يبارك وفكاهي ربي يوفقه ان شاء الله. صح، كون راهو يشوف فيك عليلو في هذه الكاميرا، انت واش تقول له؟ نقول له خويا عليلو ربي يوفقك ان شاء الله وكمل، والله راه مليح عليلو، فكاهي صح خويا. يعجبك؟ بزاف. قول والله. والله. واش تزيد تقول له؟ قول له خويا ربي يوفقك ان شاء الله وان شاء الله تلحق ونكحل. الله يحفظك صاحبي. الله يسلمك عليلو خويا، ça va؟ خبيت لك pourtant صنعاء. Ça va عليلو خويا انت؟ جبت لك كاميرا، لاباس. ربي ينورك خويا، يعطيك مليح، الله يحفظك خويا وربي يوفقك ان شاء الله. ما شاء الله، ضحك بزاف عباد ودراري صغار ولاو يتفرجوا، حتى خاوتي يدخلوا في الميكرو يكتبوا دارنا شو باش يشوفوه. ما شاء الله ومزيد من النجاح ان شاء الله. نزيدو نشوفوا راي حبيبنا. الله يبارك عليه وربي يوفقه. ما عندكش هكا انتقاد ولا حاب توجهه له؟ انت ثاني انتقاد بالك حاب تقوله له هنايا ولا شي حاجه؟ Bon، انا نوجه له رسالة هكذا من المنبر هذا، ربي يوفقه ان شاء الله وما بصح علاش تقولوا انتقاد؟ ما قالك سيد نحبو كذا. ربي يوفقه. حبيبي الله يحفظك، ça va مليح العزيز؟ Bien، salut، ça va؟ راكي مليحه؟ لاباس؟ ربي يحفظكم les gens. ربي يوفقك و bon courage، نشوفوا في حاجة واحدة اخرى ما خير ان شاء صافي الله. Plaisir حبيبي. ربي ربي ينورك. يوفقك ان شاء الله. ان شاء الله، اللهم امين. خويا ليلو تحية خاصة وربي يوفق ان شاء الله. سقم من وضري خويا عليلو، خويا عليلو انا ما نشوفوش، فهموه بلي انا ماشي خوه، فهموه. خويا عليلو، واش راك حبيبي؟ Ça fait plaisir، جيت نطلع عليك في الحقيقه. والله يا خويا غير ça fait خرجت لك plaisir. بال l'écran. Ça fait plaisir ودرت لي عفسه من الكبار كاع. Ça fait plaisir خويا. راني مونطيت نواضري خويا عليلو، نقدر نكون معاك خويا بصح عليلو. بلي كاميرامان. والله ما عرفت يا عليلو خويا، غير تصدقني بالله عباك هي c'est du psychique. خرج لك من l'écran. توقف قدام كاميرا، c'est automatiquement تشوف حبيبنا هذا الله يبارك تبرونشي له direct، راك فاهمني خويا عليلو؟ Ça fait plaisir والله. خرجت نيمار خطره انا من تلفزيون واليوم عليه. اسمح لي، كاميرا هذيك بزاف واعرة شريكي، صح. اسمح لي، لو كان انا في بلاصتك ماشي غير نخرج. قول والله. اقسم بالله غير نشبك عليك normal. هكذا ما تقولها لوش تلفزيون، قولها له face à face، واش تقول له؟ عليلو خويا تحية خاصة والله لك. غير والله غير احبك في الله. ما انا والله غير ça fait plaisir. اقسم بالله غير احبك في الله. اسلام. اسلام، شحال في عمرك؟ 12 سنة. 12 سنه. اسلام، est-ce que تعرف la série تاع دارنا شو؟ اه. شكون تعرف فيها؟ ليلو، مريم، خديجة، سحنون وجدهم. شكون اللي عجبك بزاف فيهم؟ عليلو، شي حاجة يترولي تربيها لي تربيها لي. زيد. اه، وش كاين تما؟ صح، كون راهو يشوف فيك عليلو في هذه الكاميرا، واش تقول له؟ قال له بلي نحبك بزاف. وانت انت هو ال meilleur بالنسبة ليا. هو ال meilleur بالنسبة لك. آه. واش تقول له ثاني؟ وكل ما هكذا اشعر بالملل راح نشوفه. كل ما تشعر بالملل تشوفه؟ اه. وك حاب تشعر بالملل دوكا؟ اه. وك حاب تشوفه دوكا؟ اه. شوف الكاميرا هذيك، يكون يشوف فيك في الحصه، واش تقول له؟ قول له عليلو. اه. خرجت لك التلفزيون دوكا سنة. طونطون صالح، واش رايك في الفن الجزائري اللي راهو يدور دوكا؟ Ça va شويه؟ شوية شويه. كاين وكاين. كاين وعليه، فيه وعليه يا اخو. صح، سؤالنا اليوم هو رحيم بن عيشوبه او عليلو، est-ce que تعرف؟ اه، bien sûr. صح، واش رايك في عليلو؟ وش راح نقول لك يا اخو، كاين يزيد عليها بزاف. يزيد عليها بالبزاف بزاف، يزيد عليها يا خو. انت تشوفها هكذا؟ اه ماشي exagéré يا خو، انا يعيني هكذا صاير داير بسكوت مبلاطي مومبالي، هبلنا بها يا خو، نكذب عليك وما بدلنا شوية يا خو. يشوف فيك دوكا، يشوف فيك في الكاميرا هذيك. اه. واش تقول له انت ولا ونقول له عليلو انا نشوف فيك من بصح هكذاك محتم عليا نشوفك يا خو، ايه محتم وش عندي. اسمع، باش ما محتمه. اه. انت حتمني تلفزيون كيما حتماتو الفاميليا ولا اخر حتمو. محتم انت تل معانا في التلفزيون ونشوفوك بالاخر. Ça fait plaisir، دار لك petite caméra cachée. قول ولا. كاميرا cachée هذايا نقول لك حاجه. قراب. راك تشوف. اسمع. فينا وهالي. قراب قراب. والله قراب. والله ça fait plaisir. نشوف الحلقة ونشوفها deuxième، troisième، quatrième fois في اليوتيوب يا خوتي. اسمع، هذه حصة caméra cachée، double coup de ciseaux. اسمع اسمع، هاي نقول لكم حاجه، هذا اقسم بالله غير tout terrain، صدقوني وين تحطوه tout terrain يا اخو، ما شاء الله، وان شاء الله الفنانين يكونوا كيما هو. هذا واش رانا حابين يا اخو، ça me fait un grand plaisir يا اخو. هذا عرفته ولا ما عرفتوه؟ ما معروفش يا ولد عمي. ما تعرفوش؟ والله ما عرفت. اول مرة وفي اول مرة في الدنيا هذه. ما هو شكوني. مو شكوني هذا؟ ما معروفش. الحمد لله يا ربي بانت. والله ما معروف. الحمد لله يا ربي، صبنا enfin، صبنا زوج ما يعرفوش عليلو. الحمد ثم لله. نقدروا نحيو الاخرى، ايه ça fait plaisir، راني فرحان بزاف خويا، اول واحد ما عرفنيش، ça fait يغني plaisir. الراب ولا واش؟ هو. خلاص دوكا كتزيد عليه خدشتو بلي كوميدي. هو. bon خاوتي، هذا صامت بزاف، صعب كوست. ربي يحفظك. المهم. مليح، شوف. bon خويا، ça fait plaisir، انا في الحقيقة حبيت ندير un truc هكايا، كاين ناس هكايا شغل نسقسيهم et tout، كاين اللي يعرفني، كاين اللي ما يعرفنيش، ça dépend. طحنا فيك خويا، ما عرفنيش، بصح ça fait plaisir، شرفتنا كي جيت معنا. الله يسلمك، شكرا. بصح راني نطير في نروح بعيد انا في l'animation خويا، يعطيك الصحه. صح، قول ربي يحفظك. ça fait plaisir. عينيك اللي مليح صاحبي. وراه ياذن على الحق باللي انت كي قلت عينيك اللي ملاح، تما انا عيني، الحمد لله يا ربي، يعطيك الصحة خويا، ça fait plaisir. بس قول لي علاش كاين فنانين مهمشين في الجزائر؟ خلاص راك دخلنا في sujet جديد، معليش، خضرة جاية ان شاء الله في حصة واحدة اخرى. تهلاو في روحكم وصحة فطوركم، وقولوا صحة فطوركم. صحة فطوركم. اسمع، انت عرفتني انا؟ انا والله غير ما عرفت. يا ودي انا رايحين تاع تلفزيون، ليلو واش كاين فمو؟ بليدين كاع عندهم فكاهه. ايه انت ماشي ياسين كنطاش؟ لا لا، غلط، هذه هي، رانا في الفكاهة، نقعدوا في الفكاهه، هذه هي. يلا نشوفوا واحد اخرين d'autres cas وفيها خير ان شاء الله. سؤالنا اليوم هو على عليلو دارنا شو، يعني رحيم بن عيشوبه، واش رايك فيه انت؟ يا خويا aucune idée. داير داير بسكوت. ايوا. عليلو عليلو هايل عليلو، انا في الدار لو كان هكذاك شغل كل حصة تاعو مين يديرو مين يجوز نتفرجوا. عليلو خويا، bonne continuation ولا كش عارف، المهم ها هو. وكملها. يعرف يمثل، يعرف. كملها لنا في السكوتش وكتبنا سكوتش بزاف. خويا السلام عليكم. السلام خويا، ça va؟ لاباس بخير؟ malgré ما عرفتنيش بصح انا والو، الله يحفظك حبيبي، ça fait plaisir. والله كنت نسمع فيك دوكا يا خويا، c'était plaisir. كثرنا غير بسكوت.